سلام البنات، اليوم ان شاء الله نعمل معكم كيكة ديال الكراميل. بسم الله، توكلنا على الله. بيضة، نصف كاس سكر، سنيده، فانيلا، شوية ديال الملحة. نخلطو كلشي. نصف كاس زيت المائدة، زيدوا ربع كاس ديال الحليب، زيدوا كاس ديال الدقيق والساشيه ديال الكاكاو والساشيه خميره الحلويات. خاص يكون القوام بحال هذا اللي كتشوفوا في الصورة. ملي كتخرجوها من الفران سقيوها بالحليب ولا بالكاكاو اللي بغيتو. ندوزو دابا نقادو طبقه الكريمة، جوج flan caramel والحليب، جوج ملاعق كبار السكر، وعملوهم فوق البوطه حتى يغلاو. خذوا اي نوع بسكويت، انا خديت غير هذا ماريا معروف عن التعريف، وخلطوه مع داك flan وطحنوه الخلاط الكهربائي. قدوة فوق ديك الكيكه وزينوه باللي بغيتو. انا درت الشوكولات مع الكركاع والكراميل، اي نوع التزيين عندكم اختيار. هذا هو الشكل النهائي. بالصحة والراحة، مع السلامة، فيديو اخر ان شاء الله.